واخيرا بدأ معرض CES 2025 للتكنولوجي واللي مكانه بالتحديد في لاس فيجاس في امريكا، وابتدت معاه طبعا احدث اخبار شاشات التلفزيون. ففي فيديو النهارده اعرفك على احدث اخبار شاشات LG واللي كان فيها مفاجآت كتير. فيا ريت لو الفيديو عجبك ما تنساش تدوس لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. وهبدا على طول باهم موديل في شاشات LG الاوليد، وهو موديل الجي 5 اللي بيعتبر الفلاج شيب لسنه 2025 اللي اهم تطور فيه هيكون على مستوى البيك برايتنس او اقصى شده لسطوع الاضاءه. وال جي اعلنت ان الموديل ده السنه دي قوه اضاءته هتكون اقوى 40% من شاشات الاوليد العاديه. ولما LG بتقول ان الموديل ده قوه اضاءته هتبقى اقوى 40% من شاشات الاوليد العاديه، فالمقصود بالشاشات الاوليد العاديه هنا عندها هو الموديل بتاع البي 4 اللي بيعتبر الريفرنس بوينت او بيعتبر النقطه اللي LG بتقارن بيها الموديلات الجديده بتاعتها. ولكن LG ما قالتش بالتحديد الموديل بتاع الجي 5 البيك برايتنس او سطوع الاضاءه بتاعه هيوصل لحد كام نتس بالظبط، ولكن نقدر نستنتج من الكلام ده ان البيك برايتنس بتاع موديل الجي 5 السنه دي ممكن يعدي ال 2400 نتس، لان موديل البي 4 بتاع السنه اللي فاتت كانت البيك برايتنس بتاعته بتتراوح ما بين ال 600 او ال 650 نتس. فتقدر تقول من الحسبه دي يعني 40% زياده تقريبا ممكن توصل الجي 5 لحدود ال 2400 او ال 2500 نتس. وبالتاكيد انت هتبقى عايز تسالني دلوقتي طب ازاي LG قدرت ان هي تطور بانل الاوليد بتاعت موديل الجي 5 وتوصله للبيك برايتنس ده؟ في الحقيقه ان دي هتكون اول مفاجاه LG اعلنت عنها، ان هي السنه دي مش هتستخدم التكنولوجي بتاعت MLA او المايكرو لينس اري اللي استخدمتها في موديل الجي 4 السنه اللي فاتت او في موديل الجي 3 السنه اللي قبل اللي فاتت، لانها السنه دي غيرت الاركتكتشر او المعماريه بتاعت بانل الاوليد تماما واستخدمت بانل جديده بتتكون من 4 لايرز او 4 طبقات. اللايرز دي بتتكون من طبقه فيها اللون الاحمر، والطبقه الثانيه فيها اللون الازرق، والطبقه الثالثه فيها اللون الاخضر، وطبقه رابعه بيكون فيها لون ازرق تاني. ولكن لسه لحد دلوقتي مفيش معلومات دقيقه قوي عن المعماريه الجديده دي وازاي بتشتغل، وان شاء الله اعمل لكم فيديوهات عنها تانيه اول ما تتوفر عنها معلومات اكتر. بالاضافه لكده كمان LG طورت من الالجوريثم المستخدم في معالجه الصوره علشان تزود قوه الاضاءه، وبتستخدم السنه دي تكنولوجيا جديده اسمها البرايتنس بوستر التيميت بمساعده الجيل الثاني من المعالج الالفا 11 اللي كان موجود في موديل السنه اللي فاتت اللي هو الالفا 11 جين 1. فالسنه دي هيكون عندنا الجين 2 او الجيل الثاني من معالج الالفا 11. وطبعا كل التطورات دي هتساعد على ان موديل الجي 5 السنه دي تكون جوده صورته احسن والدرجات بتاعت الالوان مركزه اكتر وطبعا قوه الاضاءه اعلى. والاهم من كده ان زي ما LG اعلنت ان درجات اللون الاسود هتكون افضل في الاماكن المضيئه قوي، بمعنى انك انت دلوقتي لو حاطط شاشه مثلا LG جي 4 مع جي 5 في مكان مضيء قوي او في ريسبشن فيه قوه اضاءه عاليه، فهتلاقي ان موديل الجي 5 درجات اللون الاسود بتاعته احسن من موديل الجي 4 زي ما LG بتقول. كمان هيكون في تطور مهم جدا السنه دي في موديل الجي 5 على مستوى الجيمنج، لان الموديل ده السنه دي هيكون سيرتيفايد جي سينك وفري سينك بمعدل التحديث او الريفريش ريت ال 165 هرتز بدقه ال 4K. في الحاله دي كانت مفاجاه ليا شخصيا السنه دي ان انا ابتدي اشوف شاشات تلفزيون تكون بتدعم معدل التحديث ال 165 هرتز بدقه ال 4K. ولكن طبعا ميزه زي دي محدش هيبقى بيستفيد منها غير البي سي جيمرز او اللي بيلعبوا جيمز عن طريق البي سي وبيستخدموا الشاشه كمونيتور للبي سي، لان انت لو هتبقى بتلعب جيمز عن طريق البلاي ستيشن 5 او الاكس بوكس سيريس اكس، فطبعا الاجهزه دي لسه يعني اقصى سرعه للعب الجيمز عليها بدقه ال 4K هو ال 120 فريم بير سكند. فلو انت يعني مش هتستخدم الشاشه كمونيتور للبي سي وتلعب جيمز من على البي سي على طول، فالنقطه دي ممكن ما تكونش مهمه ليك قوي. واخر مفاجاه LG اعلنت عنها في موديل الجي 5 السنه دي ان هيكون في مقاس جديد هو مقاس ال 48 بوصه، فهتقدر دلوقتي انك تختار ما بين مقاس ال 48 بوصه لحد ال 97 بوصه. ولكن خد بالك هنا من نقطه مهمه، ان احدث التقنيات زي القوه بتاعه الاضاءه الاعلى ومعدل التحديث ال 165 هرتز هيكونوا موجودين بس في المقاسات اللي بتبتدي من ال 55 بوصه لحد ال 83 بوصه، لكن مقاس ال 48 بوصه وال 97 بوصه مش هيكون فيهم احدث التقنيات بتاعه السنه دي. ودلوقتي خلينا ننقل بقى على موديل تاني هو موديل الام 5. وموديل الام 5 تقدر تقول ان هو شاشه جي 5 فيها نفس التقنيات بالظبط بتاعه الجي 5، ولكن بيزيد عليها كمان فكره الزيرو كونكت بوكس. والزيرو كونكت بوكس بيكون عباره عن بوكس او صندوق بيتجمع فيه كل التوصيلات الخاصه بالشاشه والاجهزه بتاعتك بتوصلها كلها على البوكس ده، والبوكس ده بينقل الصوره والصوت لشاشه التلفزيون عن طريق شبكه الواي فاي الخاصه بيه بدون ما يقلل من جوده الصوره او جوده الصوت في اي حاجه. فالسنه دي الزيرو كونكت بوكس طبعا حصلت فيه بعض التطويرات على مستوى القوه بتاعه الاشاره بتاعته او قوه السيجنال بتاعته، فاصبح بامكانك دلوقتي انك تقدر تخبي الكونكت بوكس ده في اي مكان لو حابب انك مثلا تحطه جوه دولاب او حابب تحطه جوه ترابيزه التلفزيون، فبتقدر انك تعمل كده بدون ما ده ياثر على القوه بتاعه الاشاره او قوه السيجنال بتاعته.
وموديل الام 5 السنه دي هيكون برضو بيدعم نفس التكنولوجي بتاعت البرايتنس بوستر التيميت، يعني هيجي لك بنفس البيك برايتنس العالي الموجود في الجي 5، ولكن ما عدا بس المقاس بتاع ال 97 بوصه. ولكن اهم اختلاف هنا ما بين موديل الام 5 والجي 5 ان موديل الام 5 هيكون بيدعم الريفرش ريت او معدل التحديث ال 144 هرتز بس، وده بسبب ان الزيرو كونكت بوكس لسه التكنولوجي بتاعته ما اتطورتش لدرجه ان هي تدعم معدل التحديث ال 165 هرتز الموجود في موديل الجي 5. ولكن بالنسبه لتقنيه البرايتنس بوستر التيميت او شده سطوع الاضاءه الجديده اللي ال جي بتستخدمها في موديل الجي 5 فهتكون موجوده برده في موديل الام 5 في كل المقاسات ما عدا مقاس ال 97 بوصه. دلوقتي خلينا نروح بقى للموديل اللي بيهم ناس كتير وهو موديل السي 5، ولكن للاسف الموديل ده ما حصلتش فيه يعني تطويرات مهمه قوي السنه دي. اهم تطوير بس حصل في الموديل ده السنه دي انه هيجي بالجيل الثامن من معالج الالفا 9 اللي هيساعد شويه في انه يحسن من البيك برايتنس او سطوع الاضاءه وهيخليه ازيد بشكل بسيط من موديل السي 4. ولكن التطور الحقيقي اللي هنشوفه من ال جي السنه دي هيكون على مستوى الريموت كنترول الماجيك المشهور بتاع ال جي اللي غيروا التصميم بتاعه كليا السنه دي وشالوا منه الزراير بتاعه الارقام علشان يخلوا شكله ابسط وحجمه اصغر شويه، وبالتالي هيكون استخدامه اسهل ومريح اكتر وانت ماسكه في ايدك وهتقدر بصباعك انك تتحكم في كل الزراير الموجوده في الريموت كنترول. بالاضافه لكده فهيكون في تطورات مهمه جدا السنه دي على مستوى السوفت وير او نظام تشغيل ويب او اس اللي هيكون بيعتمد بشكل اكبر على الاي اي او الذكاء الاصطناعي. ومن اهم التطورات دي ان خاصيه الاوامر الصوتيه دلوقتي هيبقى عندها القدره على انها تميز اصوات الاشخاص اللي بتستخدم الشاشه. يعني لو انت عندك في البيت اكتر من حد بيستخدم شاشه التلفزيون فالاوامر الصوتيه دلوقتي هتقدر تميز صوت كل واحد بيستخدم شاشه التلفزيون وتقدم له الاقتراحات بتاعه المحتوى المبنيه على الذكاء الاصطناعي بناء على اصوات كل شخص والملف الشخصي بتاعه على الشاشه. كمان السنه دي هيكون في خاصيه جديده على مستوى جوده الصوت اسمها الاي اي ساوند ويزرد اللي هتبقى بتشتغل بالظبط زي خاصيه الاي اي بيكتشر ويزرد اللي كانت موجوده السنه اللي فاتت. والخاصيه دي كانت بتعتمد على فكره ان هي بتقدم لك اكتر من نموذج من نماذج جوده الصوره وانت بتختار الحاجه اللي انت شايفها افضل لك او المريحه لعينك اكتر، وبناء عليها كان الذكاء الاصطناعي بيظبط لك الاعداد بتاعه جوده الصوره بافضل طريقه ممكنه بناء على الصور اللي انت اخترتها واللي مريحه عينك. فنفس الموضوع بالظبط هيحصل على مستوى جوده الصوت عن طريق الذكاء الاصطناعي، هيقدم لك اكتر من نموذج من نماذج جوده الصوت وانت بتختار الاصوات اللي انت شايفها مناسبه ليك اكتر او اللي عاجباك جوده صوتها اكتر، وبناء عليها الاي اي او الذكاء الاصطناعي بيظبط لك الاعدادات بتاعه جوده الصوت في الشاشه بافضل طريقه ممكنه. بمعنى مثلا انك عايز توجه الصوت اكتر ناحيه ان صوت الحوار يبقى اوضح، او انك توجه الصوت اكتر ناحيه صوت البيز الاعلى او صوت التريبل الاعلى، كل الحاجات دي دلوقتي الذكاء الاصطناعي بيقدر ان هو يظبطها. كمان من الحاجات الحلوه والجديده السنه دي في استخدام الشاشه للذكاء الاصطناعي انك هتقدر تعمل الصور او الخلفيات بتاعتك اللي بتتعرض على الشاشه عن طريق الذكاء الاصطناعي على حسب الاوامر اللي انت بتقولها للشاشه، ودي حاجه جديده جدا السنه دي، ولكن دي هتكون يعني خدمه مدفوعه، ولكن ال جي هتبقى بتدي لك زي 100 نقطه كده مجانيه تستخدمهم في انك تعمل 100 صوره جديده، وبعد ما تخلص ال 100 نقطه دول لازم انك تشترك او تدفع الاشتراك بتاع الخدمه دي. بالاضافه لكده فهيكون في كمان اي اي شات بوت، او يعني تقدر انك تكلم الشاشه او تعمل شات معاها عن طريق الاي اي علشان تحدد او تعمل ترابل شوتنج او للمشاكل اللي موجوده في الشاشه. لو انت مثلا عايز تظبط الاعداد بتاعه جوده الصوره تقدر تعمل كده عن طريق الشات مع الشاشه، فدي هتكون حاجه جديده السنه دي. بالاضافه كمان ان هي هتكون هتدعم الكو بايلوت، ولكن الخاصيتين دول هيكونوا متوفرين اول ما الشاشه تنزل في الموديلات اللي بتنزل امريكا والموديلات اللي بتنزل كوريا، ولكن لسه مفيش معلومات دقيقه قوي هل اذا كانت يعني التكنولوجيز دي هتكون متوفره في بقيه دول العالم ولا لا. واخيرا موديل البي 5 اللي هيكون اقلهم على مستوى البيك برايتنس او شده سطوع الاضاءه، وهيجي بالمعالج الاي 8 جين 2 اللي هيكون بيدعم معدل التحديث او الريفرش ريت ال 120 هرتز بس. وبس كده ان شاء الله اعمل لكم فيديوهات تاني عن بقيه الموديلات بتاعت الشات ال جي من فئه الكيو نيد ومن فئه الالترا اتش دي اول ما تتوفر عنها معلومات اكتر، فما تنساش تشترك في القناه عشان توصلك كل الفيديوهات الجديده. ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك، وريت في النهايه ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.